الحمد لله، هادو هما تعبوا تعبوا بزاف كاع. واللي ربت واللي شالت حملي جبال، اعمل لا تمثال يلي طيبة قلبها فوق الخيال، اعمل لا تمثال اللي تعبت واللي ربت واللي سهرت واللي شالت حملي جبال. أمي ثم صح، هذا والديكم فرحانين بك وفخورين بك. ايه bien sûr، الحمد لله، كي تشوف هكا الوالدين هما الصح حمزه، هما اللي كيف حكينا معك. courage هو. l'émotion يعني. ما حسينا الوالدة تاعك فرحانة بك، الوالد تاعك فخور هي بك. الصح، لازم نفرحها، هذاك واش بقى. ربي يخليهم لك بلال، وان شاء الله ترجع لهم الخير ودائما يتشرف اسم العائلة تاع ان شاء الله. ان شاء الله. هيا ما نكثروش معك الاسئله، بكيناك، دوك نضحكوك شويه، نشوفوا بعض اصدقائك. على بالي الوالدة راهي فرحانة كي تشاهدك اليوم، وبرشيش من خير تربيه خير اخلاق لهذا اللاعب الشاب.